السلام عليكم. آخر الأخبار الصادرة من الإدارة المختصة فيما يتعلق بالنسبة لعقود العمل الموسمية والغير الموسمية، وكذلك عدد الطلبات المرسلة منذ بداية إرسالها، حيث أعلن مكتب الهجرة التابع لوزارة الداخلية أنه سيتم تعليق إرسال الطلبات الخاصة بعقود العمل ابتداء من يوم 22 أبريل إلى يوم 10 ماي. يعني لا يمكن تقديم طلبات تحويل تصريح الإقامة الخاصة بالدراسة والتدريب المهني، وكذلك طلبات العمال الذين أكملوا برامج التدريب والتعليم في بلدهم الأصلي، وكذلك تصاريح الإقامة الخاصة بالعمل الموسمي على الموقع الإلكتروني لمكتب الهجرة التابع لوزارة الداخلية، بناء على الحصص المنصوص عليها في مرسوم التدفقات الصادر بتاريخ 21 دجنبر 2021. لهذا الموقع الإلكتروني تقديم هذه الطلبات يبقى خارج الخدمة لمدة 14 يوما، ليتم إطلاق الإصدار الجديد لبوابة الخدمات بوزارة الداخلية فيما يتعلق بإرسال طلبات عقود العمل وكذلك طلبات التجمع العائلي. وابتداء من 11 مايو سيتم فتح الموقع الإلكتروني الجديد التابع لوزارة الداخلية مع الإصدارات الجديدة من نماذج الطلبات، بعدما كان هذا الموقع الجديد مخصص لتقديم طلبات الحصول على الجنسية الإيطالية. الآن لنرى مجموع عدد الطلبات التي أرسلت إلى مكتب الهجرة فيما يخص قانون الدعوات لسنة 2021، الذي أعطى الفرصة ل 69700 طلب عقد عمل، منها الموسمية والغير الموسمية، حيث أنه في يوم 11 أبريل أعلن مكتب الهجرة أنه توصل بعدد 200 ألف طلب عقد عمل. كما ذكرت في السابق، القانون أعطى الفرصة ل 69700 طلب عقد عمل، يعني العدد الطلبات المرسلة فاق عدد الطلبات المطلوبة بعدد 130300 طلب. الآن لنرى كذلك كيف توزعت هذه الطلبات المرسلة. أولا، حيث تلقى مكتب الهجرة منذ بداية إرسال الطلبات عدد 111 ألف طلب خاصة بالعمل الغير موسمي لشركات نقل البضائع والسلع وشركات البناء وشركات السياحة والفندقة، لكن في القانون الدعوات الصادر يوم 21 دجنبر 2021 أعطى الفرصة ل20 ألف طلب عقد عمل، كما جاء في المادة رقم 3 النقطة ألف. وهذا 20 ألف مقسمة إلى قسمين كذلك في الفقرة ألف من المادة رقم 3، التي أعطت الفرصة ل 17 ألف طلب عقد عمل لكل عمال الدول التالية: ألبانيا، الجزائر، البنغلاديش، البوسنة والهرسك، جمهورية كوريا، الكوت ديفوار، مصر، السلفادور، إثيوبيا، الفلبين، غامبيا، غانا، اليابان، غواتيمالا، الهند، كوسوفو، مالي، المغرب، موريسيوس، مولدافيا، مونتينيغرو، النيجر، نيجيريا، باكستان، جمهورية مقدونيا الشرقية، السنغال، صربيا، سريلانكا، السودان، تونس وأوكرانيا. وفي النقطة باء من المادة رقم 3 نجد أنها أعطت حصة 3000 طلب عقد عمل لكل عمال الدول التي ستبرم اتفاقيات في مجال الهجرة مع الدولة الإيطالية خلال هذه السنة، أي سنة 2022. لهذا عدد الطلبات المرسلة هو 111 ألف طلب، لكن عدد الطلبات التي ستقبل هي 20 ألف طلب بعد دراستها وتوفرها على جميع الشروط المطلوبة. ثانيا، حيث نجد أن مكتب الهجرة تلقى حوالي تقريبا 98 ألف طلب عقد عمل خاص بالعمل الموسمي الخاص بشركات الفلاحة وشركات السياحة والفندقة، لكن في قانون الدعوات نجد أنه أعطى الفرصة فقط ل 42 ألف طلب عقد عمل، كما جاء في المادة رقم 6 من مرسوم 21 دجنبر 2021. ثالثا، نجد أن مكتب الهجرة تلقى حوالي 800 طلب خاصة بالعمال الذين أكملوا برامج التدريب والتعليم في بلدهم الأصلي، لكن قانون الدعوات أعطى الفرصة فقط ل100 طلب عقد عمل، كما جاء في المادة رقم 4 من النقطة رقم 1 من قانون الدعوات، يعني أنه الطلبات المرسلة فاق عدد الطلبات المطلوبة ب 700 طلب. رابعا، حيث تلقى مكتب الهجرة حوالي 600 طلب عقد عمل غير موسمي خاصة بالعمال من أصل إيطالي ويقيمون في فنزويلا، لكن في قانون الدعوات أعطى الفرصة فقط ل100 طلب عقد عمل، كما جاء في المادة رقم 4 الفقرة رقم 2، يعني عدد الطلبات المرسلة فاق عدد الطلبات المطلوبة ب500 طلب. خامسا، حيث نجد مكتب الهجرة توصل بحوالي 2000 طلب عقد عمل خاص بتحويل تصريح الإقامة الخاص بالدراسة والتدريب المهني إلى تصريح إقامة خاص بالعمل. وفي القانون نجد أن عدد الطلبات المرسلة يساوي عدد الطلبات
المنصوص عليها في مرسوم التدفقات كما جاء في المادة رقم 4 الفقرة 3 نقطة د. سادسا، حيث نجد مكتب الهجرة تلقى حوالي 2000 طلب عقد عمل لتحويل تصريح الإقامة الموسمي إلى تصريح إقامة غير موسمي أي خاص بالعمل، لكن في مرسوم التدفقات نجد أنه أعطى الفرصة لعدد 4400 طلب عقد عمل، أي أنه ما زالت حصة 2400 طلب عقد عمل. سابعا، حيث نجد مكتب الهجرة تلقى حوالي 500 طلب عقد عمل خاص بالدراسة والتدريب وتدريب مهني إلى تصريح إقامة خاص بالعمل الحر، لكن في مرسوم تدفقات نجد أنه أعطى فرصة فقط ل 370 طلب عقد عمل. ثامنا، حيث نجد مكتب الهجرة تلقى حوالي 400 طلب عقد عمل خاصة بتحويل تصريح الإقامة من نوع كارتا شيجورن لدولة من دول الاتحاد الأوروبي إلى تصريح إقامة خاص بالعمل أو العمل الحر، لكن في مرسوم التدفقات نجد أنه أعطى الفرصة لعدد 230 طلب عقد عمل، يعني أنه عدد الطلبات المرسلة فاق عدد الطلبات المطلوبة. هذا ما أعلن عنه مكتب الهجرة بخصوص عدد الطلبات التي توصل بها منذ بدء إرسال الطلبات الخاصة بعقود العمل، في انتظار ما سيعلن عنه بالنسبة لعدد الطلبات الغير مقسمة. إلى هنا أنهي هذا الفيديو. من له أي سؤال أو أي استفسار يمكن تركه في تعليق وسأجيبه بإذن الله، والسلام عليكم.